اكو قضية اللي هي انتحال صفة وانتحال صفة شخص. هواي نسمع بهيك تفاصيل، بس انه تنتحل صفة طبيب وتمارس مهنة الطب وطب الاسنان، اللي احنا شقد عندنا تخوف من طبيب الاسنان. شخصيا انا اخاف من طبيب الاسنان، بس تخيلوا هاي الحالة صارت بصلاح الدين. شخص خريج ابتدائيه، ما عندنا مشكلة احنا ويا اذا كان خريج ابتدائية او متوسطه او كليه، الموضوع مو هنا. الموضوع انه هو خريج ابتدائية مفتح عيادة طبيب اسنان ويمارس مهنة الطب ومن سنوات يشتغل. هو صحيح صارت عنده ممارسة بس مو لهالدرجة. القوات الامنية قدرت ان تكتشفه وتغلق عيادته وتعتقله. أشكر متابعتكم، شكرا لعمار جبار مخرج حلقة اليوم، محمد الحسن بالإعداد، تحياتي واستوديو البث المباشر، شكرا للزميل علي أسعد الغزي. السلام عليكم ورحمة الله.